وعودة مرة أخرى مع الكاتب المسرحي والناقد الأستاذ ماجد عبده، وحديثنا الذي يستمر الآن عن الطاقة الشمسية. الحقيقة بس أنا كنت عايز أقول إن إحنا هنا في مصر يمكن ما نعرفش المهندس الدكتور المهندس إبراهيم سمك، بس أنا عايز أقول إن هو اختير قريبا كأفضل 100 شخصية في تاريخ إفريقيا. كواحد من أهم 100 شخصية في تاريخ إفريقية. في تاريخ إفريقيا. وأعتقد إن لو لعمله في مجال الطاقة الشمسية ولا لإبداعاته في مجال الطاقة الشمسية. الراجل ده خلى 150 بلدة ألمانية بتشتغل بالطاقة الشمسية بس. هايل. عايز اقول لحضرتك ان عواميد الاضاءة في الشوارع في ال 150 بلدة ألمانية دول، عواميد الاضاءة في الشارع كلها طاقة شمسية. عمل حاجة اسمها اللمبة الذكية بتخزن الطاقة طول النهار تلقائيا اوتوماتيك. الدكتور ابراهيم سمك هو اللي عمل الكلام ده. احنا النهارده بنمشي في الشوارع بتاعتنا ضلمه. طيب هل بتحب، وعلى فكرة يعني حضرتك لما تقري في الروايات والأساطير الفرعونية بتاعتنا تلاقي إن الشمس ليها دور، وحتى عبدوها وليها دور في الأساطير والروايات كتيرة كمفتاح سر حياة المصريين القدماء. واحنا عايزين بتاعتنا برضو بتاعتنا مننا يا استاذ ماجد، عايزين يعني نعرف جيدا قيمة الطاقة الشمسية، والحقيقة نبدأ بقى نفعل دور العلماء والباحثين والمتخصصين في هذا المجال. وطبعا الطاقة الشمسية أولا الطاقة الشمسية دي هتوفر لنا حاجات كتير قوي. هتوفر لنا فلوس بنصرفها على الطاقة، لأن دي مش فلوس خالص، ده بيعمل صفائح معدنية كده بتتحط على أسطح المنازل. يعني تكلفتها nothing، يعني ولا حاجة، تكلفتها مفيش حاجة، بتتحط على أسطح المنازل. ألمانيا نورت 150 بلدة بالطاقة الشمسية، اللي هي ألمانيا اللي فيها الشمس قد كده صغيرة خالص. ما بال حضرتك عندنا احنا هنا في مصر نقدر نعمل ايه؟ نقدر نصدر طاقة شمسية، دي قيمة كبيرة قوي وعندنا المتخصصين بتوعها اهو. الراجل موجود، متخصص موجود. يعني مش هنعمل اي حاجة غير ان احنا نجيب الراجل ده. وعلى فكرة هو جه قبل كده وقال الكلام ده في بعض وسائل الاعلام. لا هو كان الحقيقه وسائل الاعلام ما اعتقدش ان في حد استضافه قبل كده، يعني انا ما شفتش حاجه زي كده. لكن انا شفت يعني لقاءات صحفيه في مقالات في بعض الجرايد والمجلات هو بيتكلم عن ان مصر قادره جدا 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 على ان هي تصدر الطاقه الشمسيه. يعني المساله مش صعبه، المساله مش مستحيله، المسألة فيها سهولة ويسر أعتقد. حابب أقول مثل بلدي شوية، ويعني سامحوني إن أنا بقوله بس لازم أقوله. يعني إحنا عاملين بالظبط اللي ابنه على حجره وبيدور عليه. إحنا ابننا على حجرنا والله موجود، بس إحنا بندور عليه ليه بقى موجود. هي مصر مليانة، هي مصر مليانة خير ومليانة يعني إبداعات فكرية، ومليانة الحقيقة علماء وباحثين. بس عايزين احنا بقى نهتم، نحط الهدف اللي امامنا مباشرة، ان احنا نهتم بالبحث العلمي باختلاف تخصصاته. يعني يا سلام بقى، يا سلام بقى لو ننسى حاجة كمان. يا ريت احنا كشعب ونفرد للبحث العلمي امكانيات. لا وننسى حاجة مهمة عشان البحث العلمي ينجح. لازم ننسى حاجة مهمة. ننسى ولا نفتكر؟ ننسى. إيه؟ ما شوف انا عارف ان حضرتك هتستغربي. ننسى إيه؟ حاجه مهمه. إيه؟ احنا دايما لما بنيجي نعمل حاجه، يعني دايما المصري كده اقول لك انا عملت الحاجه الفلانيه، تقولي لي لو حضرتك بتحبيني هتقولي لي نبدا نجيبها من الوجه الاخر. لو حضرتك بتكرهيني هتقولي لي ايه يا عم اللي انت عملته ده وحش جدا. لو حضرتك بتحبيني وبتحبيني جدا هتقولي لي هايل يا ماجد، حلو قوي، بس ناقصه كذا وكذا وكذا. وندور على العيوب اللي في العمل مش على المميزات. احنا ممكن نعمل حاجة حلوة جدا وفيها عيوب، نطور بقى، نقول للراجل اللي بيعمل البحث العلمي ده والله برافو عليك، طب احنا هنجيب لك بقى واحد متخصص في العيب ده. ايوه، يخلص لك القصة دي. لكن احنا يوم هو حلو. يبقى احنا هنا بنحتفظ او بنضيف للمزايا مزايا اخرى، بنشطب او بنطرد العيوب. لا فهنا بنحصل على شيء نموذجي ومثالي. احنا دلوقتي بنبص للموضوع بقى ان ايه،
انت عملت الحاجه دي، مع ان ده يعني تثبيت للعزم يعني. اللي بيحب حد مش بيكرهه، كمان بيحبه، يقول له والله حلو، احباط على طول مفيش لا احنا مش ابداع، عايزين، احنا يتوقف مش عند النقطه عايزين دي. عايزين احباط. ننسى، عايزين ننسى كلمه بس دي. بالظبط. وانا بتمنى انه يعني يكون في جرعة من التفاؤل، انه حتى لو انا فشلت مرة، ما قدرتش احقق حلمي مرة، احاول مرة واثنين وعشرة. يعني انا بؤمن بهذا، ويا ريت ناس كتير يؤمنوا معايا بهذا الامر او بهذه المقولة. يعني انا على ثقة انه ربنا لا، سبحانه وتعالى، الانسان اللي بيتعب نفسه وبيبذل مجهود كبير ربنا ان شاء الله بيوفقه. صح. لكن في المقابل على المسؤولين انهم يستمعوا ويروا هؤلاء العلماء بعين جادة، ويوفروا لهم كل الإمكانيات لكي تخرج كل هذه الطاقات صحيح. وهذه الأشياء. وبعدين معلش انا اسف، لكي نستفيد. مش عايز اقطع كلام حضرتك، اتفضل. بس انا اسف يعني. احنا بنتكلم عن مثلا عن دكتور ابراهيم سمك، او حد بنفس قيمه الدكتور ابراهيم سمك، او حد في نفس وزنه. ما ينفعش نقول يقعد ان الراجل ده ما ينفعش يتعب ورانا عشان يعمل لنا. احنا المخترعين الصغيرين بتوعنا النهارده اللي هم بيعملوا حاجات في منتهى الروعه، بيتعبوا ويتعبوا ويتعبوا ويفضلوا يتعبوا وهيفضلوا يتعبوا وهيموتوا هم تعبانين واحنا تعبانين والكل تعبان ومفيش حاجه بتحصل. لا عايز، لكن حد بقيمه الدكتور ابراهيم سمك، او حد ما يوازيه في هذه القيمه وهذه القدرات. وبتتمنى، انا شايفه في كلامك وحاسه استاذ ماجد انك بتتمنى انه يعني الناس بتتعب، لكن احنا عايزين نشوف نتيجه لهذا التعب بالظبط، قبل ما ويكلل بالنجاح ان شاء الله. ان شاء الله. نتوقف ايضا قليلا هذه المره ونستمع الى مطرب او مطربه او اغنيه انت برضو تختارها. اغنيه الوطن الاكبر.